الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. يا صباح الخير البنات، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ ان شاء الله تكونوا في احسن صحة واحسن حال. عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. ان شاء الله يا ربي يدخل عليكم هاد العيد باش ما تمنيتوا البنات، بالصحة وبالرزق وبالاولاد الصالحين والذرية ان شاء الله يا ربي اللي كيتمناها. نتمنى لكم اي حاجة البنات في خاطركم ربي يحققها لكم. البنات من هذا النهار المبارك عيد الفطر السعيد، انا نقول لكم اللهم بارك لي في كل احبابي وارزقهم اللهم الخير في كل ايامهم. اللهم يسر لنا الخير في كل حال، وارزقنا اللهم القلوب الطيبة والارواح الصافية، واجعلنا اللهم من المتحابين فيك يا رب العالمين. اللهم ارزق احبابي حج بيتك الحرام، وارزقهم اللهم العمل الصالح والنية الصافية والصدق والإخلاص بعفوك وكرمك يا حنان يا منان. أسألك اللهم حسن الخاتمة وتمام الإحسان والنجاة من النار والفوز بالجنان برحمتك يا كريم يا غفار. بارك الله فيكم أحبابي الغاليين، ستركم الله في الدنيا وفي الآخرة، وأفاض عليكم من النعيم والفرحة ما يريح قلوبكم في الدنيا ويمحو همومكم فيها. صاي البنات، انا هنا النهار ديالي ولا الصبحية ديالتي كانت بحالها بحال اي منزل ولا اي عائلة مغربية، سواء يعني في المغرب ولا خارج المغرب. surtout هنا البنات كنحاول نخلقوا واحد الاجواء اللي كتكون خاصة جدا، يعني كناخذوا واحد المجهود كبير على اصحاب يعني المغرب، لان هنا الاجواء على الخارج ما كايناش، يعني كتخلق الجو ديال سواء ديال الصيام يعني رمضان ولا ديال عيد الفطر ولا ديال عيد الاضحى، كتخلقهم في المنزل، اما خارج المنزل ما كاين والو. المهم البنات، انا كما كتشوفوا شاركت معكم المائدة ديال عيد الفطر، ما كانتش شي حاجة اللي كبيرة، ما بغيتش نكثر صوالح بزاف، ولكن المعروف الحلويات ديال العيد شاركتهم معكم كما كنت شاركت معكم بعض الانواع يعني في الفيديو السابق. موراها البنات يعني سنينه تاج الزوج ديالي من صلاة العيد، عاد فطرنا هكا يعني فطرنا مجموعين، ومن بعد جات وقت الهدايا ديال عيد الفطر، لان حنا ما كنعطيوهمش في وقت النوال ولا في وقت الاعياد اللي كتكون اعياد اجنبية، ولكن يعني كنخليو لهم في الاعياد الدينية ديالتنا، كنفرحوهم بواحد الطريقة اللي كيعقلوا على هذا النهار. هنايا البنات انا شريت لهم les cadeaux، باباهم شرا لهم les cadeaux، وكانوا بزاف ديال الخير ما شاء الله. حتى واحد الناس يعني صديقه ديالتي حتى هي على الصباح صيفطتنا les cadeaux، يعني وصلونا على الصباح ما شاء الله، زعما بارك الله فيها. نقولها بارك الله فيك، merci beaucoup. البنات كي راكم تشوفوا غادي نوريكم بال détail لولادي وشنو داو في les cadeaux، وحنا كذلك شنو دينا. فكانت الفرحة زوينة. هنا كنت صاوبت لهم les sacs، هاد les sachets ديال البونبون، ومعاهم لداخل واحد ال petit jouet هكا. المهم طاروا بالفرحه، عجبهم الحال، واخا كنا اي بيناتنا يعني مازال ما كان معنا حتى شي واحد في هاد الصبحية هادي. كي راكم تشوفوا هنايا كانت les jouets ديال بنتي، هاد les poupées هادو صغار هكا، وكان هاد ال poupée الكبيرة ومع هاد التاج هذا. والصديقه ديالتي جابت لها هاد ال cadeau هذا، ما شاء الله كان زويون الصراحة، ما عرفتش منين جابته ولكن عندها الذوق. قلت لها dommage ما كانش هاد الشيء قبل صبحيه العيد، كون راني لبستو لها. فراجلي كيتعافر معاه العكز وما يدير، حتى واحد ما بغى يمشي للمطبخ باش يجيب زعما هكا واحد السكين حلو به، كلشي باغي يقعد هنا يشوف les cadeaux. وماذا هو القفطان ديالها، جابت لها قفطان على هذا الشكل البنات، جاي في واحد ال rose saumon زويون البنات، وفيه واحد le style ديالو زويون البنات، surtout في اليدين كي راكم تشوفوا في العنق، يعني التعميره ديالته زوينة، ويجيو هكا البنيدات صغار، ومع هادو ديال الشعيرات هادو اللي كيجيو هكا زواق. فعجبني بزاف البنات، ان شاء الله غادي نخلي لها العيد الكبير هكا تلبسو، علاش لا. كما قلت لكم déjà كنت شريت لها انا وكان عندها الكسوة، فهذه يعني غادي نخليها لها للعيد الكبير ان شاء الله. هذه بالنسبة لبنتي. ولادي كذلك كان داو les voitures، je crois كنت شاركتهم معاكم، يعني اللي كنت شريت لهم انا وباباهم جاب لهم، كل واحد جاب له حاجة. بحال ولدي عدنان جبنا له هاد la gourde مع هاد البواطه على حساب ديال ال pique-nique. المهم وال sac ديال البومبو حتى هو راه يوريني، قال لي ماما وري لهم زعما ال sac ديال البومبو. ايوا ولدي حتى هو دا هاد ال voiture، واحد les voitures صغار. عاوتاني ولدي سليمان دا هاد الغوبو. المهم كل واحد وشنو دا. اكثرية الحاجة اللي كيبغيو الوليدات هما les voitures بالنسبة للولاد. هنايا بالنسبة لراجلي فعنده جوج ديال les cadeaux، كنت شريت له يعني انا هاد البارفان، وانا شريت له هاد ال coffret هذا، كيبغي هاد البارفان هذا. وبالنسبة لل cadeau حتى هو من الصديق ديالو جاه هاد البارفان هذا. مهم الحمد لله، حتى هو عجبو الحال وفرح من حل هكا les cadeaux. وجا ال tour ديالي حتى انايا نحل les cadeaux. انا بديت الاول بال cadeau ديال الزوج ديالي لانه هو اللي جاب لي هذا. après الصديقة ديالتي غادي نوريكم اشنو جابت لي. قال لي اجي نصورك هكا وانت تحلية cadeau. المهم راني نتعافر معاه هنايا، راكو عارفين العيد ديال الفرحة، وكما قال يعني بنادم هكا من كتعطيلو الهدية كيفرح، حتى ال moral ديالو كيولي مزيان. المهم انا البنات غادي نحل ال cadeau ديالي، انا غادي نوريكم انايا وشنو شريت. انا كون خداني هاد ال coffret هذا من عند Lancôme، الصراحة فيه ماسكارا وفيه كريم ديال le corps، يعني بالبارفان ديال déjà ديال Lancôme. وهاد البارفان اللي البنات رائعة الصراحة، شميتها déjà ما عنديش انايا في البلاطو ديالي، وزدتها حتى هي في ال collection. المهم زوينة البنات عجبتني. كذلك حتى هاد ال cadeau هذا عجبني اللي جابت الصديقة ديالتي، عندها لوغو زويون، جابت لي هكا سجادة tapis ديال la prière بالاسم ديالي هكا مريم، وجابت لي هاد الشال هكا مع زعما المساك ديالو، وواحد البارفان من عند النبيل. déjà انا عندي يعني كنت déjà شريت من هاد la marque هادي، وهي جابت لي هاد Royal Gold، وانا عندي Musc Blanc. المهم بدلت الحمد لله. المهم صاي جمعنا هنا les cadeaux، كملنا جمعت تما يعني la table. مساحة. Oui, c'est le moment. ودروك غادي نخرجوا ان شاء الله نمشيو عند la belle-famille، نمشيو عند حماتي وان شاء الله، ومع طفيلاتي كلشي غادي يكون تما. وهنا قلت نمشي ندير الجاره ديالتي الكاطو ديال العيد هكا الذوق، بحال اي يعني في كل سنة كندي لها الكاطو باش انها تذوق. هنايا البنات كنت نهضر هنايا وكنت مشيت عندها كنت نهضر معاها، mais راه كان عندي الصوت انايا مهرس، ما كنت ندير بحال شي دجاجه نهضر، ما نقدش البنات نهضر. راه حتى الفيديو انني ما حطيت لكمش يعني هكا بكري، لان كنت نستنى شوية الصوت ديالي يرجع وباش ندير لكم مونتاج وندخل لكم الصوت، لانه والله تسمعوني كنت دايرة بحال شي دجاجه هكا اللي ما تقدش تهضر. مازال عاد دروك وعندي عاد ما نبقاش نجهد في la voix ديالي، كتوجعني يعني la gorge ديالي، ولكن الحمد لله. هنا البنات حنا كنا مشينا عند عجوجتي صاي، تغدينا تما عندها. راكو عارفين ما نصورش لان كيبقى داكشي يعني احترام الخصوصية. تغدينا عندها، كملنا قعدنا هكا واحد ساعة ولا ساعة ونص مور الغدا، و après مشينا خرجنا دينا الولاد. هنا كنا خرجنا كاملين، انا ومع طفيلاتي ومع عجوجتي، مشينا درنا دينا الولاد هنايا واحد البلاصة هنا بعيدة عليا بنص ساعه. لعبوا هنايا حتى قالوا كيتي، زعما الصراحة عجبهم الحال. و après دخلنا للدار، كملنا la soirée عندي في الدار. انا ما صورتكمش النهار كامل البنات لان راكم عارفين، بغيت نعطيكم واحد ال détail صغير من صبحيه العيد اللي كتكون عندي انا هنايا. هما c'est bon طلعوا عندي للدار، مع كانوا عندي ناس وحده اخرين كانوا معروضين، جاو عندي فوتوا معايا العيد هكا، des amis هكا كبار. صاي فوتنا العيد وفوتنا النهار كامل ما شاء الله، يعني باتوا عندي كاملين الحمد لله. المهم البنات، ان شاء الله هاد الصبحية ولا هاد العيد ولا هاد اللحظات اللي شاركتهم معكم يعجبوكم البنات. نتمنى لكم البنات، شنو نقول لكم، نهار سعيد، ونعاود نقول لكم عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. خليكم البنات ونقول لكم نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر مع نهار جديد وروتين جديد ديال الايام العاديه. يلا البنات، نخليكم في امان الله ونقول لكم الى اللقاء.